لا ما حد 3 اشهر. انا بالسرايا. ما سيد، كل شيء تريد يصير، تريد يصير. وين انت؟ ليه؟ يا ولد شاب سيد، شو اسمك انت سيد؟ شو اسمك؟ دير بالك عليه، دير بالك عليه ابو. اقعد انت وجدك، ما حد يجي يقعد، ما حد يجي واحد. رجع لما سيد، رجع لما. ارتاح ارتاح. سيد. ارتاح ارتاح. خلي هدي. انت بس ارتاح ارتاح. على راحتك، على راحتك. سيد، حرامات تتعب نفسك، والله حرامات تتعب نفسك بهالطريقة هاي. لا انت هيك تعبان وتقول. انا تعبت وياك. خلينا بس اعطي وسام. راح اقول لك ارتاح بس انت المجال، هي من راح تشمرها؟ راح اكتبها واشمرها. ما اشمر هذه. اقول لك انت هسه يعني تعلمني الرمانه. سيد، ما احنا ما نبغى الطريقة هاي، لا ما نبغى الطريقة هاي. سيد سيد، بس انت تبغى. سيد، ايش فيك انت؟ سيد. لا لا، ما احنا ما نوصل هيك، احنا ما نريدك هيك. سيد، العقيد يحكي وياك. سلامتك، يا امشي سيد. سيد، امشي وياك شوية العقيد، امشي وياك. انت اللي تريده شنو سيد؟ سيد. احمد. سيد. سيد سيد. انت اللي تريده شنو تريده؟ هذا يريده هذا المسكين هذا. سيد، ايش فيك انت؟ لا، ان شاء الله ما تموت، صدقني ما تموت. لا لا، ما تموت، بعدك انت بعدك شاب، انت بعدك شاب سيد. سيد. شنو الحكي هذا؟ سيد، بس اسمع، بس خلنا حاجيك. ما يصير، لازم تسمع من واحد. انت خايف؟ انت ايش بيك خايف؟ هاي كلها. خلنا حاجيك، هذا العقيد وياك. احنا ما نصل، احنا ما نضغط عليك. سيد. سيد. واحد يحكي، خلي واحد يحكي. احنا ضغط، ما نضغط عليك. سالم سالم، احكي ويا سالم. احنا ما نضغط عليك، ضغط ما نضغط عليك. سيد، انت ابنك يروح. لا لا، حال شلون شلون وليدك هذا شلون؟ سيد، بس خلنا حاجيك، اسمعني اسمعني. ما سيد، على راحتك، سيطر. اسمعني بس خلنا حاجيك. هاي يلقونها لك الرمانه والسلاح كله يلقونها لك. وجهك سيد، إن الرمانه تطيح عليك. ولا رمانه. طيب، ما سيد، ما حد يضغط عليك. سيد. ما يقبل. ما توصل هيك. لا لا.